سلام سلام. وصفتنا تاع اليوم هي موكا اللي درتها à ma façon، تجي خفيفة وبنينه وماذا بكم تسجلوها لعندكم. نسحقوا هنايا 6 حبيبات تاع البيض، عندي كاس تاع السكر، une pincée de sel. نضرب كلشي بال batteur ولا بال fouet كيما تبغي نتيا، نقعدوا غير نضربوا فيها حتى يطلع لنا الحجم تاعها. وهنا عندي نص كاس تاع الزيت، عندي la vanille، نعاودو نضربوا بال batteur كيما راكم تشوفوا. نزيدوا لها 250 grammes de farine، عندي 2 paquets تاع la levure chimique. نسيو ندخلوا فرينه بلا ما نهبطوها غير بالسياسة. ودروك نروح نحكم ال plat تاعي، نديرو عليه الخليط ونقعدو نمشو فيه كيما راكم تشوفوا غير بالسياسة، ونطيبوه على 170 درجه. وراكم تعرفوا البسكويت تاعنا ما يبغيش يطيب بزاف، عنده يا ربي واحد 10 minutes. نروحو نحضروا la chantilly تاعنا. عندنا كاس تاع حليب يكون بارد، وعندنا تاني كاس معمر تاع la chantilly. نطلعوها bien la chantilly تاعنا حتى تشوفوها حكمت روحها تولي كيما راكم تشوفوا. نقسموا la chantilly تاعنا على زوج. كيما تعرفوني انا نطيب بزاف beurre de cacahuète من عند Cœur de Céréales، وحده درتها 100% goût cacahuète، والزوجة درتها بال goût chocolat اللي جات بزاف. نقعدوا ندخلوا في ال beurre de cacahuète في la chantilly غير بالسياسة عليكم. وهنايا كيما راكم تشوفوا بسكويت تاعي راه طاب، نقلعها papier cuisson، نطبعوا بسكويت تاعنا بالشكل دوائر ولا كيما تبغوا نتوما، تبغوا carré ولا rond، وهذا الشيء اختياري. وهنا نروحو نديرو البسكويت تاعنا، نديرو عليه la crème، نديرو الطبقة الاولى، من بعد نزيدو الثانية، واللي يبغي يشربها بال sirop يدير، انا تبعت ولادي شا يبغوا. وهنا نديرو la crème تاعنا بالذوق الشوكولا، وروحو نزينوها تاني بال beurre d'arachide من فوقها بال goût caramel، عندي تاني goût chocolat. وما ننساوش باش نزينو les gâteaux تاعنا بال céréales كيفي اللي يعطونا بزاف الوجه شباب. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة تاع اليوم، نقولكم à la prochaine.